اخوي راح لحد الان ما شايفه وين. اريد الحكومة تطلع لي هسه، الله شاهد ورسوله. او مو بس اخوي، لا، شاهد الله، احنا بس منطقة هالكبراته 50 بيت، 11 نفر معتها ناحية 40 واحد. ليش؟ يعني بدم بارد، يعني لا واحد حكى بيهم ولا واحد سولف بيهم. يا اخي عيب، والله عيب، ما يصير هيك حكي. بيت امك من هذا البيت امك. لا شفت ابني ولا شفت ذاك، كل شيء ما شفت من عنده. عذبني معه، راح ابني. اريد من الله، من الدولة يساعدوني. انا تشوفون مقربة وهذا قال 10 ملايين. قلت له ولا تروح تجيبني. قال هاي ما راح البس على حسابك واجيب لك فلوس واجي. والله ايش فيك انت؟ بس هو الله وهو، بس الله وهو، ما عندي غيره. أنا والله العظيم شنو ذنبي؟ بقيت وعدي، شنو ذنبي؟ والله العظيم ثاني يوم العرس، شنو ثاني يوم العرس ولا حصلت الحكومة، ما واحد عنده سلاح. و3 اشهر توم الله حكوا بيهم، 3 اشهر صار 3 اشهر، الحين هم الرابع، توهم الله حكوا بيهم، تو الله حكى بيهم. ابني، انا اريد ابني، كل شيء ما اريد غير ابني. اريد ولدنا، نطالب بولدنا نريده. لا لا، هذا الشهر هذا الثالث والله خالة من زيارة للساعة. اريد ابني، انا اريد ابني، ما كل شيء ما اريد لهم، طول ملاك الدنيا كلها اريد انا ابني. ان شاء الله ماكو فرق بين السنة والشيعه، ماكو فرق. يكمشون ولدنا يذبحونهم، ليش؟ فشل عليهم، عيب عليهم، فشل عليهم.